الكرتونة من فرنسا. مريضة مرض نفساني، ما كنقدرش نعيش، ما كنقدرش الناس. واش اخوتي انا كنخرج كنهرب، كنت كنهرب ملي كنت صغيره، ملي اكتشفت الحقيقه المره كنت كندخل لواحد القادوس وتنعس فيها اخوتي. عطيونا اخوتي شي حل، السلطات تناشدكم، تناشد جلالة الملك. انا بغيت الحقوق ديالي في هاد البلاد ديالي اللي تربيت فيها وترعرعت فيها. حتى واحد ما حس بيا من غير الله سبحانه وتعالى. ولادي هما اللي يشوفوني ويقولوا لي ماما بارك عليك. نبغي نشكر الصحافه المغربيه ديال قناه اخبارنا اللي جات عندي للمنزل ديالي. انا خويا سميتني ناديه بالمنصور، والاخت ديالي سميتها فاطمه بالمنصور، والاب ديالي سميتو ميمون بالمنصور بن قدور. كان جابنا صغيورين انا والاخت ديالي، دخلنا في كرتونه من فرنسا، دخلنا وعطانا الام ديالو والاب ديالو اللي كاين في مدينه مكناس، اللي كاينه عمتي فاطمه وكانت عمتي سميره اللي توفات، وكاينين العمام ديالي. من بعد اخوتي ما تحطينا تما في مكناس، في مدينه مكناس. المهم بقينا كنكبروا شويه بشويه شويه بشويه، ولكن ما كانش عندنا الاحساس ولا شي حاجه اللي غنحسوا بها من بانك تقول هذه هي امك ولا هذا هو باك. يعني جدي كنت كنعيط ليه با، وجداتي كنت كنعيط لها امي. عمري يعني ما كانش عندي واحد الاحساس من جهتهم زعما هما الوالدين ديالي. وبقيت يعني مريضه كنسول راسي شويه بشويه حتى عرفت الحقيقه. عرفت الحقيقه صافي واحد الوراق ديالنا كانوا خوتي جايبهم بابا جايبهم معاه من فرنسا. منين كان سرقنا من فرنسا وجابنا في هذيك الكرتونه، هذيك الكرتونه كان فيها عقد زديات ديالنا، وكانت فيها هذه الصوره، هذه الصوره ديال الام ديالي والاب والاخت ديالي وانا، وهذا العقد زديات ديالي خوتي اللي بالفرنسيه. من بعد ما بنت في القناه، المغاربه اللي في برا تعاونوا معايا جابوا لي عقد زديات ديالي اللي كاينه انا مسجله تما في البلديه ديال فرنسا. المهم العم ديالي يعني قال لنا الحقيقه داكشي صافي. بقيت كنشد اختي كنقول لها هادو ماشي والدينا، هادو يعني هاد الناس راه شكون هما وداكشي. كنكتشف بان هما الوالدين ديال الاب ديالي اللي حطنا في كرتونه من فرنسا. بغيت نعرف هاد الوالد ديالي علاش جابنا بهذيك الطريقه عشوائيه. هذاك الوراق ديالي الباسبور ولا لي زيكستري ديالي ولا داك الكارني الزرق اللي انا باقا خوتي كنعقل عليه، كارني زرق وفيه خط شيبي. كانوا دوك الوثائق ديالنا منين جابنا وحطنا، كانوا دوك الوراق عند الام ديالو في الصندوق، دارتهم في الصندوق وسد عليهم بشحال من ساروت وساروت. ولكن انا كنت كنشد الاخت ديالي وكنعنقها وتنقول لها اختي بغيت هذوك الوراق نهزو دوك الوراق حتى حنا باش نلقاو باش ندويو ونلقاو كيفاش القضيه. اختي مسكينه كانت تتعنقني، كانت تخاف بزاف، تتعنقني وكتقول لي اختي لا هذوك الوراق ما تهزيهمش، غادي ناكلوا العصا حنا. واش باغا تموتي؟ خليك بعيده بلا ما تهزي حتى شي حاجه، خليك. وخلينا هذوك الوراق. حتى العم ديالي قال لنا الحقيقه وعطانا الوراق. ولكن من بعد ديالها جات العمه ديالي اللي حرقت لينا الوراق ديالنا وحرقت لينا داك الكارني الزرق اللي جا معنا خوتي اللي فيه الخط الشيبي. والوالد ديالي رجع يكمل الحياه ديالو كاننا ما كاينينش. غير الفرق ما بيني وما بين هذوك الناس اللي كيهاجروا من هنا، الفرق ما بيني وبينهم هما مشاو في بحور ومشاو حارقين ومشاو معرضين حياتهم للموت، والوالدين ديالهم كيتقطعوا عليهم. ولكن انا الفرق ما بيني وبينهم دخلوني في كرتونه بحال شي حيوان ما عندوش احساس وما عندوش حس، باش غيتخشى في كرتونه هو والاخت ديالو. زعما شي حاجه زعما في شكل ما ترضي لا الله ولا العبد. علاش زعما؟ واش حنا ما عندناش حقوق ديالنا؟
وعلاش الاب ديالي منين سرقنا من تما وجابنا دخلنا المغرب؟ واش ما كاينش المسؤولين؟ واش ما كاينش السلطات؟ واش ما كاينش السفارات؟ واش حتى شي واحد ما قام بالعمليه ديال التفتيش؟ جوج بنات اللي اختي عندها عامين ولا عام ونص وانا في عمري 6 شهور، جيت اخوتي بالسكاته ديالي فمي. واش اخوتي هادشي كيرضي؟ ما كيرضي حتى شي واحد، اقسم بالله ما تيرضي حتى شي واحد اخوتي. انا عييت ومليت الحياه ديالي ومليت راسي كانسانه. شحال قد بنادم يواسيني ويقول لي اختي ناديه صبري عندك الولاد، وتنشوف انا ولادي معذبين معايا، وتنشوف راسي انا كسر معذبه كسر منهم، وتنقول ربما ما يجي شي نهار ولادي يتعذبوا بحالي، ربما بنتي تقرا وتوصل بعيد وتخرج برا وتقدر تتزوج بولد خالتها ولا ولد خالها وتولي في مأساة ديال بصح. واليوم اخوتي المغاربه الله يجازيكم بخير، تنطالبكم وتناشدكم باش توقفوا معايا وتوقف معايا السلطات الالمانيه والفرنسيه والمسؤولين الكبار. ومن هذا المنبر كنوجه الرساله في كل المنابر الاعلانيه للسيد الحموشي، الله يجازيك بخير، الله يكثر خيرك، ناديه محتاجه لك باش تعاونا، ومحتاجه للسلطات ديال المغرب باش تعاوني خوتي. شحال قدني اخوتي نبقى صابره؟ واش اخوتي هنا وليت مريضه، انسانه مريضه متحطمه، مريضه مرض نفساني، ما كنقدرش نعيش، ما كنقدرش الناس. واش اخوتي انا كنخرج كنهرب، كنت كنهرب ملي كنت صغيره، ملي اكتشفت الحقيقه المره كنت كندخل لواحد القادوس وتنعس فيه اخوتي، تما فيه غير مرض نفساني، وغتعقد الامور ديالي، غتعقد الامور ديالي بزاف اخوتي. شكو الله اخوتي. اش غادي نقول لكم اخوتي؟ واش انا ما عنديش الحق باش ناخذ الوريقات ديالي؟ علاش يتقطعوا ليا؟ علاش يتحيدوا ليا؟ علاش يتحرقوا؟ واش انا ماشي انسانه؟ ما مزروعش فيا الروح؟ حتى انا انسانه بحالي بحال كل المواطنين. انا عندي الحق ديالي تزاديت تما، وعندي الحق في المغرب، تربيت مع خوتي المغاربه اللي انا بنتهم ويحسبوني دمهم ولحمهم ويوقفوا معايا، الله يجازيهم بخير، ما يتخلاوش عليا. انا كنعيش ازمات وازمات، شحال من خطره اخوتي كنحاول باش ننتحر، واش نشرب السم ولا نقش راسي. تنشوف ولادي غيتعذبوا بزاف، ولادي غيتمعلوا، ولا ما عنديش انسانه فقيره، ولا ما عنديش اخوتي، عندي غير بيت. واش نخرج نقلب على الحقوق ديالي ولا نجلس مع ولادي نجيب لهم ما ياكلوا؟ عطيوني اخوتي شي حل. السلطات تناشدكم، تناشد جلالة الملك، انا بغيت الحقوق ديالي في هاد البلاد ديالي اللي تربيت فيها وترعرعت فيها وشميت ريحه التراب ديال المغرب. راه انا بنتكم المغاربه، ما تسمحوش فيا. اختكم ناديه تتناشدكم، ما بغاتكمش تسمحوا فيها، لان اختكم ناديه محتاجه ليكم ومحتاجه للسي الحموشي ومحتاجه الملك ديالنا، الله ينصرو والله يطول لنا عمره هو والاسره العلويه ديالو. بديت كنكبر شويه بشويه وكنقلب وكنبحث، واي راس الخيط شديته في يدي الا وكيتفك ليا داك راس الخيط وما كنوصل حتى شي نتيجه. وجاوني خوتي تهديدات من برا كيقولوا لي هذيك الام ديالك اللي كتسولي عليها اللي وصلاتك الصوره ديالها اللي هي سوزانا لايكوف، راه واحد الانسانه واصله. قالوا لي العديد ديال الناس اللي كدوا لي، قالوا لي اختي السيده راه ما بغاتش تستعرف بكم، السيده راه كتعيش في واحد البلاصه عندها النازيه. انا خوتي ما تنعرفش شنو هاد النازيه، ما عرفتهاش، تنتسائل مع نفسي. قال لي اش غنقول لك، ما بغات تعرف حتى شي حاجه، لان الاب ديالك وقيلا باها عطاه الفلوس. واش اخوتي هادشي بصح؟ واش اخوتي هادشي بصح؟ بغيت الاب ديالي يواجهني، بغيتو يواجهني في المنابر الاعلانيه، بغيتو يعطيني الحاله المدنيه ديالو اللي مقيده فيها انا ومقيده فيها اختي. علاش اخوتي اللي مشيت للرباط ومشيت لتير حسان وبغيت نشوف واش راسي واش مسجله وديت العقد الزديد ديالي معايا، وقالوا لي انت ما مسجلاش في تير حسان، انا مدخله عشوائيه مدرقه، ما عرفتش راسي لا اصلي ولا فصلي، شكون انا بالضبط. وبغيت نعرف الحقيقه خوتي المره
كيف ما كانت بغيتها، كيف ما كانت. انا خوتي المغاربه تنطلب الحق ديالي اللي تحرمت منه سنين، تنطلب الحق ديالي ماشي من اجل ديالي. انا كبرت اخوتي عندي 40 عام، انا خوتي تنطلب الاجل ديالي من اجل الاولاد ديالي اللي عندي 4، عندي 2 البنات و2 الاولاد. تنطلب الحقوق ديالي باش يتمتعوا لي ولادي بالحريه اللي انا ما عشتهاش. بغيت نعطي الحريه لولادي، بغيت ولادي يقراو، بغيتهم يوصلوا، بغيت المسؤولين يساعدوني، بغيتهم يشدوني من يدي ويعرفوني الحقيقه. خوتي نمشي للسفاره، خوتي من سنين وانا تنمشي للسفاره بحال شي حمقى. انا والاخت ديالي، الاخت ديالي كانت تجي من مكناس تطلع للرباط، ما عندهاش مسكينه فين تبات، كتبقى مسكينه جالسه غير في المحطه، كتبقى خصها تسول على راسها ووراقها. ولكن ما كنعرفوا حتى شحال ملي كنوصلوا للمسؤولين ما كيخليوناش هذوك الناس نوصلوا عند المسؤولين الكبار اللي خصهم يشوفونا ونشوفوهم ويجلسوا معانا ويجلسوا معاهم. المسؤولين الصغار كيقولوا لنا ما عندنا ما نديروا ليكم، ولكن بشرط عندكم واحد الشرطي نزيه اللي هو السي الحموشي. علاش اللي ما تقدموش ليه الطلب ديالكم؟ ولكن السي الحموشي عندي الاكيد، لانه كان شافني اقسم بالله خوتي ما يتخلى عليا، هو بيديه وقف عليا، هو بيديه عيط ليا يقول لي اختي ناديه انا واقف معاك، وقف معاكم على الاخت ديالك. ودوك العمام الوحش اللي كانوا كيعاملونا بديك المعامله، وهذا الوحش الادمي ديال با، واش ما علمكش الضمير ديالك؟ واش ما حسيتيش؟ واش ما عييتيش؟ واش ما قلتيش هذيك السيده تعذبت وراه انا تعذبت في العياط ديالي وانا تمحنت وباقي كنتمحن؟ دايتك الله. الله ياخذ ربي الحق، الله ياخذ الحق دنيا واخره. وإلا كان من عند الله انا قابله، وإلا كان من عند العبد الا سمح ليه. وإلا كنت يا بابا مضرك شي حاجه الله يجازيك بخير، وراه الموت كاينه في الدنيا، والله كيقولك الله غفور رحيم. قر ليا، اعطيني سبب بسيط، اعطيني الحقيقه كامله، وغنقول لك يا بابا غنعنقك وغادي نبوسك وغادي نقول لك انا مسامحه لك وكل دنيا وكل اخره، بشرط انك تعيشني اللحظه اللي ما عيشتهاش لولادي، اللحظه اللي ما عشتهاش انا. نسى داك الشيء، كل شيء، نسى اي حاجه. واخا انت قلتي لي انا ما عنديش الكبده وما كنحش بيكم، وانا بصح منين شفتك بابا عمري ما تحركت لي الغريزه ديالي من الاتجاه ديالك. ولكن الام ديالي اللي بينوها ليا المغاربه خوتي في الخارج وقالوا لي تقدر تكون هذه هي امك، وكاينين شي ناس اللي قالوا لي هذه هي الام ديالك. اخوتي منين شفتها وشفت الصوره ديالك اقسم بالله الا انا حسيت اخوتي داكشي اللي كنحس به من اجل الابناء ديالي، حسيت بان هذيك هي الام ديالي الحقيقيه. وخا هي سولوها قالت لهم انا ما ولدتش، انا ورقيه داروا، ولكن امام الله يخليك وغنوصل الصوت ديالي لخوتي المغاربه ولاد الشاب والسي الحموشي ووكيل جلاله الملك، وغنوصل الصوت ديالي للسلطات الالمانيه، وغنوصل الصوت ديالي للسلطات الفرنسيه، وغنوصل الصوت ديالي جميع المنابر اللي كاينه في برا. لا الصحافه ولا اي مسؤول كبير كيشوفني تنقول لي حن فيا مره وحياه في حياتك، حن فيا، حس بيا. حتى واحد ما حس بيا من غير الله سبحانه وتعالى. ولادي هما اللي يشوفوني ويقولوا لي يا ماما بارك عليك. خوتي اش غندير؟ واش نخسر راسي خوتي نهي حياتي؟ واش نشق راسي خوتي؟ واش اخوتي شحال قدني نتحمل هاد الحياه؟ ملي كانت عندي 6 سنين وانا محمله هاد الحياه ديالي حتى ولات عندي 40 عام اخوتي، من اسلا ليل ولا نهار كنوض تجيني الطجه، ما كنبقاش حامله راسي ندوي حتى مع شي واحد، غير شي واحد الا داز غوت معايا كيشدني العصاب ومريضه مرض نفساني خاصني نتعالج منه. لان الا ما تعالجت منه اخوتي غادي نعدي راسي وانا ما عنديش مشكل في راسي، اللي داز ولكن
ولكن المشكله هما ولادي الصغار، هما الابناء ديالي اللي جاو لهاد الدنيا بلا ما يعرفوا حتى شي حاجه عليا. واش اخوتي يرضيكم هادشي؟ واش يرضيكم اختكم ناديه تعيش بحال هكا؟ انا تمحنت بزاف، تعذب بزاف حياتي، بغيت شي مسؤول ولا شي مسؤوله، بغيت السلطات المغربيه وكيف ما كتواجد بغيتها توقف معايا، بغيتها تازرني، بغيتها تجيب لي حقي، بغيت الوثائق ديالي اللي تحرمت منهم. علاش يتشرقوا لي الوثائق ديالي؟ واش انا ماشي مواطنه؟ انا مواطنه فرنسيه وعندي مواطنه المانيه حيت الام ديالي المانيه، ومواطنه مغربيه لانني كبرت في المغرب وكنتشرف بخوتي المغاربه. وتحياتي لخوتي المغاربه لانهم ما دازونيش، ازروني ووقفوا معايا، وحتى اللي ما قدت على شي حاجه بركه غير كيواسيني وكيبكي معايا. وانا خوتي باقا ما وصلت لتا شي حل، وتا شي حل خوتي ما وصلت ليه، وكنتمنى باش نوصل لشي حل والشي الحموشي يساندني ويأزرني. الله يجازيكم بخير، راه عندي وليدات صغيورين، راه عندي مسؤوليه. الله يجازيكم بخير، وليداتي باقين صغار، ديروهم وليداتكم، خذوا بيديهم، خذوا بيد ماماهم. تنتوما عندكم الوليدات، عندكم الامهات، عندكم الاباء ديالكم، الله يخليه لهم ليكم. ولكن انا خوتي ترزيت في الشباب ديالي وما عشت المحنه وما عشت الاحترام ولا تقدير. وكاين شي ناس الله يهديهم والله يرد بهم. اختكم ناديه تقول لكم ما عشتوش معها، ما كاين لاش تحقروا شي واحد وتقولوا ليه سير قلب على والديك. راه انا عندي، ماشي ما عنديش اخوتي، عندي امي وعندي با اللي هو جابني في كرتونه وحطني ونكرني، ولكن راه عندي الاسم ناديه بالمنصور، لان خوتي انا ماشي ما عنديش السميه وما عنديش الكنيه، ماشي تلحت، راه حطني لدارهم، ولكن دارهم مع الاسف ما تهلاوش فيا وما عطيونيش المحنه الا الاب ديالي ولا الجده ديالي ولا العمات ديالي. انا خوتي اليوم تناشدكم وتناشد خوتي المغاربه وتناشد الصحافه المغربيه، كل من الصحافه المغربيه النازيين اللي وساوني وقال لي اختي ناديه حنا ما بغينا منك حتى شي حاجه، حنا بغينا الصوت ديالك يوصل، وحنا بغيناك ترتاحي في الحياه ديالك وما بغيناك تخمم حتى شي حاجه. هادشي اللي كاين اخوتي المغاربه. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو معنا في لاشين يوتيوب وبارطاجيو المحتوى في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنساوش ديروا جيم.